تدرون شنو أوصى العالم الكبير السيد شهاب الدين المرعشي؟ يقول السيد عادل علوي تلميذه، يقول في كتابه قبسات من حياة سيدنا الأستاذ، أوصى عدة وصايا، من ضمن هذه الوصايا اللي تهمنا وصيتين. الوصية الأولى أوصى أنه يدفن معه ثوبه الأسود الذي كان يلبسه في صفر وفي محرم حزنا وتألما على سيد الشهداء وأهل البيت صلوات الله عليهم. هذه الوصية الأولى. أما الوصية الثانية أوصى بأن يدفن معه المنديل. السيد شهاب الدين المرعشي لما كان يبكي على سيد الشهداء يمسح دموعه بالمنديل، فأوصى أنه يدفن هذا المنديل ويخلونه على صدره. إذا اللي يقول ليش تلبسون أسود، ليش تبكون على سيد الشهداء، شوف تصرف هذا العالم الكبير كيف يتصرف مع الأمور التي ترتبط بسيد الشهداء صلوات الله عليه.